هذه الشيلة اهداء من ام عبد الله الى بنتها العنود في مناسبة زواجها. كلمات شاعرة الشمال. مبروك يا حلوة الحلوات بنتي ولحد يضاهيها، من الجزايل وحلوة ابيات عن العنود ونغنيها، في حسنها ما بعدها جات حورية والزين كاسيها، يا بنت هايل وله واقفة كفه من الطيب مرويها، واخوانها ونعم لمن جات افعالهم دوم نطريها، افعالهم دوم نطريها. عبد الله حر على الصعبات ولا يفرق في معاليها، والقرم هو راعي لها قوات عبد الرحمن اعتلى فيها، وزمل شجاع وله الفزعات نعم بزمل ونثنيها، العبد المجيد ارفع الرايات رايات بالعز بانيها، والسلطاني نشمي عن الزلات نعم العيال ورقوا فيها، نعم العيال ورقوا فيها، وخواتها ونعم بالشيخات ملاك وربي محليها، وشذا أميره على البنات أخصالها ما نوفيها، وحنا روضة وفعلنا بإثبات عادتنا ما نخليها، حنا روضة لان دخت بالذات ربشان عز بساميها، صلاة ربي عدد ما جاء على محمد ونحييها، على محمد ونحييها. مبروك يا حلوة الحلوات بنتي ولحد يضاهيها، من الجزايل وحلوة ابيات عن العنود ونغنيها، في حسنها ما بعدها جات حورية والزين كاسيها، يا بنت هايل وله واقفة كفه من الطيب مرويها، واخوانها ونعم لمن جات افعالهم دوم نطريها، افعالهم دوم نطريها. عبد الله حر على الصعبات ولا يفرق في معاليها، والقرم هو راعي لها قوات عبد الرحمن اعتلى فيها، وزمل شجاع وله الفزعات نعم بزمل ونثنيها، العبد المجيد ارفع الرايات رايات بالعز بانيها، والسلطاني نشمي عن الزلات نعم العيال ورقوا فيها، نعم العيال ورقوا فيها، وخواتها ونعم بالشيخات ملاك وربي محليها، وشذا أميره على البنات أخصالها ما نوفيها، وحنا روضة وفعلنا بإثبات عادتنا ما نخليها، حنا روضة لان دخت بالذات ربشان عز بساميها، صلاة ربي عدد ما جاء على محمد ونحييها، على محمد ونحييها.